انت دايرة بيدك. اجي وحقا لقاو ليا حل. شكون قال لك تصاحبي معاهم؟ ومني قلت لك جمعي وطوي من داك القوم ما تصنطيش. يلا voilà، وهادشي كيعصب. ما بغيتش نتعصب وبقيت كنقول ماشي شغلي ماشي حياتي. غتبني كطلعي على الموجه، حتى هادي موجه طلعوا عليها الناس. تلاقيت بايلون ماسك، غندير projet ديال شي application غتدخل عليا 1 مليون دولار في الشهر. اش من الشوهه مع بعضياتنا على مستوى، والدراري اللور في الطوموبيل وجرى ناظرك مالكي، حط هاد التليفون، حط الخرا. رمضان هذا سير تصلي ولا. شوفوا encore une fois، كتحسي بالظلم، عندك ربي، عندك ربي، ما عندك ما ديري، ما عندك ما ديري. طلبتك بيني وبينك في التليفون، قلت لك الراجل الا مكرفص عليك والله تنوريك ما ديري. الراجل انا selon les informations اللي عندي ما بقيتوش مفاهمين، الله يعاون وعان، c'est pas quelqu'un de mauvais، d'accord. انا هادشي على حسب ما شفت وعلى حسب ما سمعت وعلى حسب ce que je sais، وضربت الطم ورجعت للور. وكاينين الناس هنايا عارفيني عارفه بزاف د الحوايج، كاينين الناس هنا ها هي بلا ما نذكر الاسماء عارفيني عارفه كل نهار الاخبارات day by day. كانت غادا لاكادير، je suis au courant de tout، ولكن écoutez، je reçois des informations، ça ne m'intéresse pas. السيدة je la connais pas، ما كنعرفهاش شخصيا زعما directement. حاول نحط التليفون، يقولوا يهضروا مع طليقي، يهضروا، انا غندير داكشي اللي بغيت ولا نبقى يستفزوك. وشكون هادو اللي غيستفزوك؟ encore une fois، انت مفقوسه على الحكومة والاخر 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 ويقولوا، ولكن encore une fois حنا اللي كنعطيوهم العصا باش يضربونا. ملي كتولي مرافقة ومصاحبه لا من مرات القصة والتغاده، كنتي بدارك tranquille، يا نمشي نكري بوحدي ولا نسد عليه في شي اوتيل بوحدي وما نمشي عند حد وما نتصاحب مع حد. كيبانوا لكم الاشهارات، les collabs، قسموا الفلوس ديال les collabs، غنجيب لك collab غتعطيني فيها 20%، تعطيني فيها 30%، نقسموا النص، غنشدوا الاشهار، حيد البيجامات، جيب الواحد البخور، جيب المواعن، حيد المواعن، جيب بيجامات وداك الشيء، العبايات، حيد العبايات. mais finalement le business كيجي عنده الثمن غالي، le prix est très cher. انا اش درت؟ لا درتي ايمان، درتي ودويت معاك وما كتصنطيش. وانت دابا كندوي معاك قدام 9106 واحد. حطيت الطوموبيل وسيري دخلي دوشي ودوشي لوليداتك وسيري نعوز الشافه ونخدم القران. انا على deux minables ودوروك المغاربه. انت اللي درتي هادشي، la perversion narcissique ديالك وصلاتك لهادشي. الواحد يتقبل الموضوع. كي انا درت اغلاط كارثية في السوشيال ميديا، انا انطلاقا من l'expérience ديالي في السوشيال ميديا درت اغلاط كارثية كنخلص عليهم ليومنا هذا، حيت عارفه le revers de la médaille، عارفه اش تابع من مورا داكشي، d'accord. انا وصلت hôpital psychiatrique، دايرة كارثة في راسي. ملي كتضربك الفيقه وكديري la thérapie وكتكوني خلصتيها من دمك، ماشي بفلوس، خلصتيها من دمك، من حياتك، كتكوني خلصتيها من حياتك، كتفهمي الدرس. بغيت انا نعطيه لك فابور الدرس، كنت بغيت نعطيه لك هادي 20 يوم ولا شهر، بغيت نعطيه لك فابور.